अलकारी वलमुक़री जनाब क़ारी नज़ीर अहमद साहब माल की दामत बरकातुहुल आलिया। तमाम हज़रात तवज्जो से बैठे भाई, थोड़ी ही मुख्तसर तिलावत होगी, नमाज इंशाअल्लाह अपने टाइम पे होगी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونضع الموازين القسط ليوم القيامة ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا فلا تظلم نفس شيئا فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا ونضع الموازين القسط ليوم القيامة ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا فلا تظلم نفس شيئا فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا وكفى بنا ولقد آتينا
للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب الذين يخشون ربهم الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون وهذا ذكر مبارك وهذا ذكر مبارك الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون وهذا ذكر مبارك وهذا ذكر مبارك أنزلناه وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون صدق الله العظيم.